Babies, let's start les prep ديال العراضه. انا دايرة سوشي. المهم نجيكم من الاخر، انا ما حدقاش، je suis pas le genre de personne اللي نعرض ونبقى نحاول نطيب وندير 70,000 مليون حاجه. I tried before وكنلقى راسي stressée و overwhelmed وما كيجيو فين يجيو عندي الناس حتى كيلقاوني صافي عييت، j'ai pas de batterie. يعني كنقول هاد الناس مساكن عارضه عليهم، okay طيبتو هذاك الشيء، maybe عجبهم الحال، عجبتهم الماكله، ولكن انا je suis absente، يعني كيجيو كيلقاوني عيانه. كنهضر بحال زعما درت 70,000 مليون عراضه. زعما المرات، le peu de fois اللي درت هذا ال plan ما قدرتش عليه، حيت انا اصلا ما كنطيبش، راجلي هو اللي كيطيب، هو الطباخ ديال هاد الدار. ولكن انا ما حدقاش، غير هو I'm not a low effort person، c'est-à-dire واخا يجيو عندي ما نقدرش غير نحط لهم غير السوشي بحال هكاك. Personnellement كتجيني في شكل، كيجيني واخا هكاك خصني ندير شي حاجة اللي تبين لهذوك الناس ديال اللي جايين عندي، دوك ال guests، بلي راه درت un effort على قبلهم. Du coup غادي ندير des canapés، des amuse-bouches و des salades، لحقيتاش bien sûr مكاينش انا بنادم يجي عندي وما يدير ليهش salade. دايرة des salades très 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 basiques، simples. دايرة salade ديال ال betterave، البربه، و une salade avocat، مطيشه، خيار، اش اخر؟ نسيت شنو فيها، بصيله. المهم bref، غير des salades بحال هكا fraîches و des sushis و les canapés. ولحقيتاش again I didn't want to get overwhelmed، so les canapés بديتهم البارح. هذوك ال pain de mie باش غادي ندير les canapés درت ليهم هاد الاشكال الهندسيه. المهم دابا كيبانوا لا علاقه، ولكن trust the process، I swear من بعد يبانوا زوينين. درت لهم هاد القليب، هاد القليب مسكين شفتو هو قلب ما قلب، وغادي نعمرهم. عندي des tapenades وهداك الشيء و I hope يكونوا زوينين. Même les salades بديتهم البارح، ولكن astuce: الا بغيتي تبدا une salade ولكن تبقى لك شاده، الا بغيتيها for the next day وما تخسرش ليك دغيا، ما كديرش الفينيغرات، ما كديرش حتى شي حاجه. قرطت غير les ingrédients، غير قرطتهم وخلطتهم، ما درت عليهم والو، خليتهم بحال هكاك حرفيا. بلاتي نوريكم بحال هكا. ال betterave درتها، قرطتها مسلوقه. La même chose ب la salade، حتى هي قرطت كلشي، درتو بحال هكا، ما فيه والو حرفي. And غير واحد ال fun fact في اطار healthy وهداك الشيء، دابا انا ما كناخذش des jus ولا شي حاجه، ما كندوزش، يعني ما كناخذش مناضه، ما كناخذش des jus، حيت les jus واخا كاين فيهم parfois des vitamines وهداك الشيء، ولكن راه كيطلعوا السكر في الدم. واخا هكاك les fruits داروا باش انك تاكلهم كاملين وتاكلهم بداك les fibres ديالهم. So انا ما في الدار عندنا ما عندناش سكر، ما عندناش صودا، ما عندناش les jus. مرة مرة راجلي مازال ما فرمطيتوش، مازال هو تياكل some unhealthy food، ولكن généralement انا ما كندوزش. But as a host ما يمكنش نفرض على الناس انهم ما يدوزوش، انهم ما يشربوا والو. Du coup انا مشات لي على بالي البارح فاش حب قلبي صيفطو يدير les courses على قبل هاد ال invitation، نسيت ما قلت ليهش ياخذ un jus ولا شي حاجه، لحقاش انا فهمت c'est vraiment quelque chose اللي ما كنفكرش فيها. Du coup هاد الصباح فقت وانا ندير فيه. اليوم الحد، واللي كاين في l'Europe راكم عارفين الحد راه كيكونوا supermarchés وهداك الشيء سادين ولا كيسدو بكري. So قلت ليه please عافاك قبل ما يسدو سير جيب لي des jus. So مشى جاب لي des jus، قلت ليه غادي تجيب des jus، جيب معاك واحد شوية ديال الحمص وشي لعيبات. قال لي انت كتعرضي على الناس وديما انا اللي كنضرب تماره. المهم هنايا بديت كنقاد في هذوك les amuse-bouches and I let you watch. المهم جاني بلا ما نكثر عليا الشغل، لحقاش مازال les salades، مازال غادي ندير واحد l'assiette de fromage et bien sûr مازال les sushis، مازال تفتفيتات هكا وهكا. Du coup c'est bon, actually ما غادي نزيد حتى شي حاجة اخرى. Par contre, l'assiette de fromage ما عرفتش كي غادي نصايبها، نقلب sur YouTube، لحقاش normalement هادي واحد ال fromagerie كنمشي عندهم normalement شوية بكري، كت commander من عندهم هما une assiette de fromage، كيقادوها لك زوينه، كيديروا لك معاها les fruits secs، العسل et tout. البارح مشينا عندهم معطلين، du coup عطاونا غير الفرماج، ما قادوش لينا هما داك الزويوقات وهداك الشيء. انا ما عرفتش حتى كنقطع ال fromage، so I'll just check on YouTube. جاني هادشي معقد بزاف. عرفتي شنو؟ جاني غادي نديرها freestyle، ما فيش اللي يركز معايا. هادشي قلت لكم مشى عليا الحال. انا ديما كنبقى بحال هكا كنتسهوك، كنبقى كنتسهوك حتى ما كيبقاش ليا الوقت. هذا c'est un fromage سميتو le comté، هو قويصح شي شويه، ما قاصحش بحال ال blue cheese ولكن pas mal، فيه un goût حتى هو كاين حاضر، كيف ما كنقولوا un goût mature. المهم هادشي نحطو غير هنايا مخربق حتى نقادو من بعد. شوفوا لي هادو شحال cute. Hello hello. Alors تعطلت finalement لحقاش je pense c'est la première fois كنصور وكندير شي حاجة en même temps. تعطلت بزاف، ما عرفتش كيفاش مشى الوقت، والله ما عرفت. Plus je pense قلت الناس بدات كتطلع معايا دابا. وهادي الجوج c'est واش كتبان لكم 2:43. Du coup عندي تقريبا 15 minutes والبنات غادي يكونوا هنايا، حتى يكونوا هنايا مع ديك 3 normalement. ايوا عندي ربع ساعة، مازال خصني نحط فيها الطبلة، مازال خاصني نتوجد انا ونلبس، مازال خصني نصور لكم راني كنتوجد. اخوتي اش هادشي؟ المهم I'm trying my best. المهم هذا primer. عندي هذا ال fond de teint ما كيعجبنيش ولكن خصني نقاديه، شريتو ما يمكنش نلوحو، خصني غير نزرب. سباق مع الزمن. انا نجي معايا وأنا دايرة بحال هكا وحق الله. غسلتها يومين هادي، ولكن انا عاود كندير هاد désinfectant sans alcool حيت l'alcool ما مزيانش la peau. شتي فاش حتى فاش كتبغي تحيد les points noirs ولا شي حاجة كنديرو واحد الغلط، كنمشيو كنديرو l'alcool زعما راه طفرناه باش زعما ن désinfecter يو، alors que we shouldn't. Vraiment ما كنحملش هاد ال fond de teint، كيجيني فيه واحد le teint غريب شوية rosé، alors مكيجيش معايا. سباق مع الزمن. La plupart ديال هاد البنات اللي جايين مغربيات، هو normalement المغاربة كدير معاهم 3 كيجيوك مع 4، ولكن هاد البنات insist يت عليهم حيت مع الثلاجة حتى من بعد نشرح ولا نشرح لي دابا ما عنديش l'espace في الثلاجة بزاف par rapport لهداك الشيء اللي قاديت، هادوك les amuse-bouches وهذا. Du coup خصني ن gérer داك l'espace بواحد la façon تاع اني بحال كنخرج حاجة وكنعاود ندخل حاجة، كنخرج حاجة ونعاود ندخل حاجة، باش كل حاجة ما تبقاش خارج الثلاجة مده طويلة. وهما قلت لهم vraiment يجيو مع 3. باش ماشي هما يقولوا 3 ويجيو مع 4، وانا مثلا دوك les amuse-bouches نخرجهم يبقاو ساعة خارج الثلاجه. فهمتوا؟ فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ المهم ما عرفتش واش فهمتوا، وما عرفتش واش شرحت، وما عرفتش اش كنقول، وما عرفتش اش كندير. يا الهي ما هذا. فين هو واحد ال blush؟ فين كاين ال blush؟ المهم ما لقيت، ما فيش يقلب دابا، ما خاصني غير تقلب الساعه. هذا ديال Rare Beauty. Rare Beauty الصراحة حمقوني les blushers ديالها، ما بقى فيه والو، كنحاول نخرج ندير بهادي. ماشي مازال غنقادو، ne vous inquiétez pas، ne vous inquiétez pas. وبعدا واش كيتسمع هادشي ولا ما كيتسمعش؟ I don't know. ندير واحد الكلاسيك ديالي اللي كندير به. ندير هاد la couleur شوية rosée بحال هكا هي الاولى comme base. كنعاود ندير واحد ال gris. نعاود ندير واحد ال gris اخر foncé. واخده راحتي في الميك اب. حيت نحاول غير ما غاديش نزيد عليهم ال shape، غادي غير نبينهم، surtout مع درت ال fond de teint غبرهم واحد شوية. خصني يا إلهي ماذا أنا أفعل؟ شحال الساعة؟ 54. En attendant انا كندير هادشي lip balm. وحاجه مهمة، شوفوا البنات درت واحد الغلط اللي ما خصكمش ديروه، واخا تكونوا زربانين. درت الوجه وما درتش le cou. وبس عاوتاني نختار الجميل اللي انا يلاه اكتشفتو، بنادم كيديرها ما عرفتش من 2000 ما عرفتش امتى، انا يلاه اكتشفتها. ندير شوية كوكوط الماسكارا. هاد ال mascara presque خاوية، كتعجبني الحق فاش كنبغي ندير شي حاجة بحال هكا naturelle صغيرة و presque خاوية. قول لي علاش كديريها؟ حيت غير كتطلع شوية الشفار مع le cou بزاف وكتعطي واحد l'effet naturel. يا ربي يكون كيتسمع هادشي، عرفتي خفت نكون الهضرة كاملة كنهضر وما كنتسمعش. بحال واحد الفيديو قبيلة لتحت كنت كنقاد في الطبلة وهداك الشيء وعند راسي راه كان enregistré alors ما كنتش كان enregistrer. صراحة الا ما كان في 10 دقائق pas mal، باقي لي غير الفم. كنبهرني صراحة. Ooh, so sharp. I love it. زدها. I'm in love. اسمحوا لي. Look at this. Look at this. ندير واحد شوية ديال التجبيده ديال العين، ماشي ايلاينر كاع، هذا marron foncé. كان سحبة العين. هي الكسيوه اللي غادي نلبس. Hello. مشاهدين، كنت بغيت نجبد الحمص من الثلاجة ونلقى بلي كان عندي un fromage اللي ما قطعتوش وما درتوش. بديت نشوف اين هو نكتشف واحد الفرماج غزال، عرفت بنكهه الكركاع. هو فروماج ولكن منسم بالكركاع، so good. Finalement البنات bien sûr معطلين، هادي 3:25 مازال حتى حد ما جا. كاينين واحد البنات اللي قالوا لي قراب vraiment باقي شي 5 دقائق، بنات اخرين ما عرفتش قالوا لي راهم في الطريق، كيما ما قالوش لي شحال باقي ليهم. واحد البنت tunisienne قالت لي سير 5:30. Du coup voilà، finalement ما يبقاش فيا الحال حقيتاش c'est un peu le charme ديالنا حنايا. نوريكم واحد ال plan. ال resto اللي كومونديت من عندهم السوشي، عيطت ليهم les sauces ديال الصويا، soyez généreux. لحقاش كيعصبوني les restos فاش كنكوموندي كيعطوك وحده بحال هادي، كتكوموندي deux plats ولا شي بلاطو كيعطوك وحده، اش غندير بيها؟ Du coup بغيت نوريكم شحال عطاوني. واحد، ثلاثة، جوج، ثلاثة، 10، عطاوني 10. So خلاصة الموضوع، دوا على حقكم، دوا على حقكم على resto، حيحوا when you have to حيح. المهم حتى كنت بغيت ندير السوشي في طبسال وانا نقول ما كاينلاش نوسخ طباسل وما عرفتش بلاش نوريك بان ما معيقش في هادو بحال هكا، لحقاش ال plan de travail عندي في ال noir وهاد اللعيبات noir يعني داز بان ما كيبانش راه محطوطين في اللعيبة ديال البلاستيك. قالوا لي كنكذب على راسي. ولا وسخت الماعن راني خصك تغسلهم، ولا غسلتيهم كتضيع الماء، ومحاربه التلوث ونعم من اجل البيئه. Du coup non، حقيقة انا كنخاف على الاجيال القادمة. And finally the girls بداو كيجيو، كلهم des maghrébines من غير واحد البنت اللي bosniaque، وبدينا كنعلموها شي كلمات بالدارجة and it was so funny. How do you say eat in Moroccan? Culo. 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 Yeah. That means ass in Spanish. No, I know what you're talking about. It's pure. It's pure. It's So It's fresh actually. Yeah. بريكي بريكة. فرشيطة. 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 Accident. كسيدة. كسيدة. Yeah. كيفاش كتقولوا لها؟ حنا كسيدة. Many words actually. Many. And then درنا واحد challenge زوين بزاف، كل وحده فينا كتقول شي انجاز اللي دارت في 2025 and we celebrate each other وكنشجعو بعضياتنا. I managed to become the youngest team lead of my company. And now I will try to work on how to become not a toxic. One, two, three. ما بقيتش كناكل بزاف ديال السكر. Alors, moi, cette année, avec plus j'étais très disciplinée. Même chez le gym, genre, je me suis engagée envers moi-même twice a week. Yeah, like finish girl era. Yeah. Those boots. Those boots. Yeah. too. مرة تعودت مشيت and I couldn't cry. لبستي Sproochentest. So يلا مشاو البنات. It was so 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 good. دابا انا اصلا كيعجبني نعرض على الناس، كيعجبني يجيو عندي الناس للدار et tout، ولكن واخا كيعجبني نعرض على الناس، فاش كيمشيو ديما كنحس براسي la batterie sociale ديالي هابطة شويه، عيانه et tout. هاد المرة bizarrement ما عرفتش علاش، بالعكس حسيت براسي energized، يعني بحال البنات عطاوني de l'énergie so good و c'était trop mimi. جابوا لي des petits cadeaux، واخا vraiment ما كنتش كنتسناو انهم يجيبوا des petits cadeaux، كنت كنقول ما كاين لاش زعما، surtout que الدار ماشي جديده، هما اول مرة يجيو عندي للدار، ولكن راه رحلت انا اكثر من عام هذا وانا في هاد الدار، du coup قلت زعما ما كاين لاش، mais جابوا لي des petits cadeaux tout mimi. And that's it and good night. بوسات كبار.